اشهر راجل في تركيا نزل من تركيا الاسكندريه مخصوص عشان يدوقهم الحلويات اللي مفيش حد ما بيعديش من قدامه ما بيشتريش منه. يعمل حلاوه تركي عثمانيه كده زي ما انتم شايفين بخمس نكهات. واقف في محمد نجيب وكمان بيقف في الاقبال، بقاله 10 سنين في الشغلانه دي، ولما قرر ينزل حته في مصر فنزل اسكندريه على طول. اول 15 جنيه، واغلى حاجه عنده 25 جنيه بس. عايز اقول لكم لما عدينا من عندنا والشله ما بطلناش ناكل من كل النكهات دي. والخمس اطعمه هم الخوخ والتفاح والفراوله والكيوي وكمان بطعم الموز، وده اجمد حاجه عنده الصراحه، انصحكم تجربوه. يعني تخيل الراجل ده ينزل من تركيا الاسكندريه عشان بيحب اهل اسكندريه، فنزل وبقاله 10 سنين في الشغلانه دي ولسه واقف في محمد نجيب الايام دي. بقاله شهرين بالظبط بس مكانه في شارع الاقبال، ولسه واقف في محمد نجيب وبيقف من الساعه 12 الظهر لحد 12 بالليل. عنده كمان بالخمس نكهات، يعني حاجه كده ايه ده. جرب منه اول واحده دي اللي كانت بالموز والكيوي والخوخ. راح انا لما ابتديت اكل كده الموز، عايز اقول لكم طعمها لا مش حلاوه، لا دي طعمها احلى من الحلاوه. في حد بيعدي من قدامه حرفيا انا قلت لا ايه كميه الزحمه اللي عنده دي، فدخلنا الصراحه وما ندمناش. قالوا لي دي ب 15 جنيه وكمان سعرها معقول جدا. بس كده وهو بيلف لك الموز مع الخوخ مع الكيوي، بعد كده بيحطها لك على البرتقال عشان يطلع طعمها فريش، بعد كده ناخدها بيلفها لك بالمنظر زي ما انت شايف كده، ان طول ما انت بتاكل فيها اساسا هتلاقيها بتقع منك من كتر ما هي خفيفه على القلب. كمان جربنا من عنده الخمس نكهات، هي الفراوله والموز، لدرجه انك لما ما تعرفش تاكلها عادي هو ممكن ياكلك في بقك عادي جدا. جربنا الكيوي والموز والفراوله والخوخ، الصراحه جربنا جميع النكهات اللي عنده. هو تبدا من اول 15 جنيه واغلى حاجه عنده 20 جنيه، 25 بالخمس نكهات في واحده. حرفيا ايه الجمال والحلاوه دي. عم محمود راجل طيب وهيقابلكم بالابتسامه القمر بتاعته. عايز اقول لكم غير ان ريحتها اساسا فظيعه، مش بس كده لا ده مهتم كمان بالنظافه، وده اللي لفت انتباهنا الصراحه. لقيت الراجل الطيب ده ما تتردد.